والله ما سمحت. قلت لك اشنو كتعاودي، شنو كديري في حياتك، اش إيه، اش داك الفخذ وراك؟ نخدم. واش داك، اش هذاك الشيء وراك؟ قال لي شو هذا الشيء اختي. إيه، اختي. انا الله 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 على الجمال. والداكم نحله، والداكم نحله، نتوما ماشي مرا. شاف؟ قلت لك والداكم نحله. حاري نحله يا راكبه. ماشي مرا، ماشي مرا. ايوا اين مدينة في الجي؟ الحسن. اين مدينة؟ فين مدينة؟ وهران. وهران الناس ديال العاصمة. وما تبارك الله. عاصمة؟ يعرفوهم بزاف. عاصمة الجزائر. بصح اللي يعرفوهم بزاف. ما كاينش الابداع. غير الجزائر عاصمة الجزائر. جوار. تبارك الله. ايوا انا كنت كنت في مدينة جديدة. جديدة واه. مدينة جديدة عرفتيها؟ واه في وهران. نضحك. انت اش من وهران، اش من وهران؟ انت انا كتسكن في المغرب. ايه قال لي انا نسكن. حنا تاني عندنا مدينة جديدة. ناري كيقلدوا كلشي، ديتو القفطان، ديتو كلشي، ديتو الجليج. انتوما اللي تقلدوا. اما قدم، اما قدم بويان ولا ميسي. قفطان تاعنا ماشي تاعكم، روح دير في اليوتيوب تخرج لك. غيكون شي قفطان مدقدق، غيكون شي قفطان مدقدق version، اما ال version الحقيقية حنا اللي خرجناه. عندكم قفطان مدقدق، شوف قفطان تاعكم تاع 2000. لا لا حنا القفطان حنا راه عندنا راه من هيمشاش، نتوما تصاحبونا داوي على دابا، حنا قلنا لكم راه القفطان عندنا من شحال هادي. نتوما اللي خونتونا، خونتونا الكسكس، خونتونا الجلالي. وانتوما الكسكس ديالكم. سمعيني سمعيني سمعيني، نقول لك واحد القضية، نحلف لك بالله، نحلف لك بالله ونشربوك الماء ديال la vérité، والله تتقولي المغرب احسن من الجزائر. المغرب احسن من الجزائر. انا زاير الجزائر وانا ولد المغرب، ونقول لك بان المغرب احسن من الجزائر. انا شايف الجزائر. قلنا فاش في التعليم، في البنية التحتية. عارفكم كيسلموا على الملك تاعكم. سمحي لي يا اخي، هذاك اب روحي ديالنا، حنا مملكة ماشي جمهورية اللي جاي في سيد ويرونها ويشرف فيها ويمشي، حنا مملكة. اذا حنا فاهمين يا اختي، فاهمين يا فاميليا ديالهم، حنا مملكة فاهميني. دابا نتوما بحال شي دار مكريه، حنا مملكة، حنا عندنا ملك، عندنا two godfather، عندنا اب روحي حامي لينا المملكة ديالنا. سمعي يا بنتي، نتوما رئاسة راه يجي ينوض فيها فوضى ويمشي. واحد نفدو معاه الكرش ونديرو معاه فيديو. سمحي لي يا اختي، شوفي شوفي، نقول لك واحد القضية، نقول لك واحد القضية، ويكون حوار زوين، ونهضروا بلغه بحوار المسرح، دويتي وندوينا. من الحوايج اللي كتقولوا على المغربيات هي سحارات، هذه كاينه كاينه كاينه. انا نجاوبك، انا غنجاوبك، سمحي لي انت وقيلا فيك الدقيقة كديري الرابوز، انا نجاوبك. شمس، كتاب شمس المعارف اكبر كتاب في تاريخ البشرية ديال الشعوذة، كاتبه جزائري. لا غلط على بالك الشي راه قال. الله يحفظك. بخبارك الشيشة خرجتوها نتوما. حتى الملك ديما مغرب ربحت. بلادي يا زين البلدان يا حدا على زمطتها ولا ما زمطتهاش؟ يا ربي هاد الفيديو يوصل.